الورقة اللي انتشرت من المستشفى اللي تثبت انه هذه القضيه، شلون يطلع محافظ البصرة ويقول انه هي انتحار؟ شنو اللي اعتمده حتى يقول انتحار؟ خليه يقول لنا، يجوز يقنعنا بالاشياء اللي عنده. اكو واحد يقدر يشرح ايده اليمنى ويرجع يشرح ايده اليسرى بنفس الوقت؟ اكو واحد يقدر يلكم وجهه ويلكم خشمه ويلكم جسمه كله كدمات؟ شنو هذا الانتحار اللي هو اعتمده؟ هل هي محاوله؟ وطبعا للعلم، خلي اضيف بعد، انه التقرير يريد يصدره يوم الاحد. اعتمد هذه ايام العطلة حتى انت ما تقدر تلجا الى قضايا، الى القضاء، الى قضايا اخرى. انا اولا اطالب بتاخير تقرير، اطالب يا تقرير يعني تقصدين؟ التحقيق على اعلى المستويات في هذه ست القضية رحاب، لانها على يا سوف تقرير تكشف تحكي؟ قضايا كبيرة جدا. على يا تقرير عفوا؟ انا الصوت مو واضح عندي استاذ التقرير سلطان، مو التقرير اللي دا تحكين عنه، عن يا تقرير بالتحديد دا تحكين؟